Entretien annuel اللي كيوصل، ملي كتوصل 100000 كيلومتر، 100000 كيلومتر كتكون ال courroie خصها تبدل، courroie distribution خصها تبدل. هذه هي la chaîne distribution، ال courroie هذه عيات ديال بصح، donc هذه تبدلات. بدلت le tensionneur اللي كيبدا كيخوي الزيت كما تيبان لكم، الزيت كتخوى منه، donc هذا ما بقاش شاد ال courroie عندكم. داكشي علاش les moteurs كيتصوطاو وكيضربوا les valves، les soupapes في الموتور على ود هذا ال tensionneur هذا. ال courroie ديال ال courroie ديال les accessoires حتى هي كتولي مقطعه، كتعيا مع السخونيه كتعيا. بالنسبة les supports à moteur حتى هما خصهم يتقلبوا. هذا كما تيبان لكم déjà محيد من بلاصتو ومفرقع، يعني ما بقاش، يعني الموتور كيقرقب عندكم ملي كتكونوا غاديين تبدلوا ال vitesse ولا تزيدوا بالطوموبيل، كيقرقب ملي كتبدل ال vitesse، ملي كت downgrade ال vitesse، يعني ملي كتدوز من troisième ل deuxième تيقرقب حتى هو. البواجه هادو normalement كتبدلهم على 100000 كيلومتر، 8000 كيلومتر، على حسب الصانع ديالك وعلى حسب le fabricant اشنو تيقول لك. وهادو فيهم الزيت. علاش فيهم الزيت؟ حيت هاد الجوانات هادو اللي تيكونوا، هاد الجوانات هادو تيكونوا تحت هاد ال coffre هذا. هاد ال coffre ال joint ديالو هو هذا. donc كما تيبان لكم نشرح لكم هاد الشيء بشوية باش بنادم يفهم ال plan ديالو. donc كاين هاد ال joint هذا اللي تيكون في ال joint ديال ال cache soupapes كما تنسميه، وكاين هاد les petits joints هادو اللي كيكونوا بين ال coffre والبواجه. donc هادي حتى هما تيتبدلوا. donc الا ما بدلناهمش تيقصحوا وكيدوزوا الزيت جهة les bobines، les bobines ولا الخيط ديال البواجه هما هادو اللي هنايا. donc ملي كتوصلهم الزيت كيتقوفلو او كيت endommage او. هاد الموتور كان تيديراتي وكان باغي يتسطى، حيت كانوا جوج الكابلات ديال الداخل ديالو يعني défectueux. donc بدلتهم كاملين، يعني مبدلين، وكما تيبان لكم تقوفلوا بالزيت، وملي كيتقوفلوا ما كيبغاوش يدخلوا. وخونا اللي كنخدم فيها قبل هاز الطورنوفيس باش يدخلهم، انا بدلتهم بسته بهم جداد وما نهضروش عليهم، يعني ستة بهم كتبدلهم جداد وكتبدل معاهم البواجه. حيدتي بدل معاك البواجه وطلع عليهم، شوف الحالة ديالهم كي دايرة. وديك الساعات كنشوفوا بومبات الماء، حليتي كتبدلها حتى هي، يعني بلا ما تلعب معاها. 100000 كيلومتر كتبدل هذا الشيء كامل وكتولي الدماغ ديالك هاني. donc ضروري جدا الاخوان اي واحد عنده طوموبيل يدير une petite inspection، une petite inspection اللي كتكون يعني ال générale الطوموبيل. mais هاد الحوايج هادو خصهم الصراحة يتبدلوا على 100000 كيلومتر، comme ça كتهنيك من المشاكل اللي كيجيو من بعد منهم. الا تقطعت هادي الموتور عندك كيولي، يعني الموتور عندك كيولي مضروب، جوج valves جوج ديال ال soupapes كيوليو مضروبين، ولا البيستون كيتشق. علاش؟ حيت ملي كيدور ال vilebrequin ولا البراكه ما تدورش، السوبابات كيطرطقوا في سميتو. وكدير ال test ديال ال batterie، ال charge، l'alternateur، ال batterie، كتشوف les liquides، liquide refroidissement حتى هو كتشوف ال pH فيه شحال، واش مزيان ولا ما بقاش مزيان. الزيت ديال ال frein حتى هي 60000 كيلومتر كتخوي ال système كامل. علاش؟ حيت كتجمع l'humidité، وملي كتجمع l'humidité، ملي كتجمع l'humidité ما كتبقاش يعني efficace هاد الزيت ديال ال frein هادي. donc هادي باقي ما كملتش فيها سميتو، كما تتبان لكم ولات كحلة. ملي كتولي كحلة يعني راه جمعات assez d'humidité باش تولي يعني باش ما بقاش تفراني عندك مزيان. وكاين اللي تيخليها ما كيبدلهاش، هذاك شغلو هذاك. mais normalement اي صانع تيقول لك 60000 كيلومتر كتبدل الزيت ديال ال frein ديالك، وهذا هو ال plan. donc تقريبا هادشي اللي كاين، يعني ما يتقلب في الميتو. بالنسبة لل filtre à air وال filtre ديال الداخل راه كتبدلهم هذوك كل مرة، كدير تغيير الزيت، كتطلع عليهم، الا كان باقي مزيان كتخليه، كان موسخ كتحيدو وكتبدلو، يعني ساهل اي واحد يقدر يكون accessible ليه. وهذا الشيء اللي كاين صراحة يعني في هذا ال plan هذا ديال الطوموبيل. قلب l'échappement، l'air climatisé كتخدمو، كتشوف la température اللي خارجه واش هي هذيك ولا ماشي هي هذيك. déjà درت عليه فيديو دويت عليه هنا، شرحت ال plan ديالو كيف داير. وهذا الشيء اللي كاين حاليا. اي واحد عنده طوموبيل يقول لنا اشنو déjà.